استعد بصرك في 7 أيام، سيصبح الجلوكوما وإعتام عدسة العين من الماضي. احفظ هذا الفيديو حتى لا تفقده. اليوم سأشارك معكم وصفة طبيعية قوية لاستعادة البصر، وهي سهلة التحضير في المنزل. أولا، قشر جزرتين. الجزر غني بالبيتا كاروتين الذي يستخدمه الجسم لإنتاج فيتامين A. قطعهما إلى قطع وضعهما في الخلاط. من أين تشاهد الفيديو؟ أخبرني في التعليقات. من الجيد أن نعرف أن لدينا مشاهدين من جميع أنحاء العالم. قشر ليمونة وقطعها إلى قطع. فيتامين جي الموجود في الليمون يساعد في حماية بصرك، حيث يقاوم الجذور الحرة. فيتامين ج ضروري للحفاظ على صحة العين. ضع قطع الليمون في الخلاط. سنحتاج أيضا إلى 50 غراما من الجوز. الجوز غني بالأحماض الدهنية أوميغا 3 التي تمنع تطور أمراض العيون التنكسية. اخلط هذه المكونات الثلاث جيدا للحصول على خليط متجانس. بعد ذلك أضف ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. زيت الزيتون غني بالأوميغا 3. الآن أضف ملعقة كبيرة من العسل. يستخدم العسل لعلاج التهاب الملتحمة وقرحات القرنية والتهاب الجفون وجفاف العيون. ثم أخلط مرة أخرى في الخلاط. إذا كنت تبحث عن حل طبيعي لتحسين بصرك والتوقف عن ارتداء النظارات، فإن هذه الوصفة مثالية لك. تناول ملعقة من هذا الخليط الصحي كل ليلة قبل النوم. قم بذلك لمدة 7 أيام وستفاجأ بالنتائج. إذا أعجبتك وصفتنا يمكنك دعمي بالإعجاب وترك التعليق. شكرا جزيلا.